وروى الشيخان عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء. أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن، أي لأنهن يكفرن. قيل: أيكفرن بالله؟ أهو الكفر بالله؟ قال: يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط، ما رأيت منك خيرا قط. فالكفران للعشرة وعدم شكر الإحسان حرام في ديننا، وأثره على الحياة الزوجية عظيم.